شرف يا شيف، تفضل. بدك من فوق؟ اللي بيجيب أكثر هو اللي ما راح ياكلها. يلا أول وحدة. ما بتقوص. شو ما بتقوص؟ بتقوص. ما بتقوص. ايوه فشل كامل باول ضرب. يلا ها. هاي نشانة مزبوط، لكن هاي نشانة مزبوط. تفضل، هاي مشان ما اترك لك ولا حجة. شرف. صرت تقوص؟ بتقوص. ما بتقوص. لك ما بيصير ليك. هي هي يلا. هاي اثنين. بدك يشيل لك اياها. ما عم تقوص. طب تفضل، هي هي هي. شرف، والله لطعميك الاكل كله اليوم. شرف. اثنين ما طلعت ثلاثة. عوضت. هذا اسمه غش ولا بنضة. ليكا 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 ليكا. صبتها مزبوط. هلا بدي اقلبها من تحت، هلا بتشوف. تعال عندي شوف لهون. ايوه قلت لك من تحت بدي اقلبها، من فوق جامدة. برافو باسم. اخر ضرب انا وانت اذا بدك. يلا. تعادل. تعادل. ها؟ زقفة للشيف أنطوان.